كانت فين الطريقه دي بقى؟ من زمان ما كنتش بس بعملها ليه. تعالوا كده بصوا، لاول مره اعمل الفطير المشلتت بالطريقه دي ويطلع معايا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. بصوا الفطير عامل ازاي، بصوا بسم الله ما شاء الله. يعني ضيعت بجد وقتي ومجهودي على الفاضي. بصوا الفطير بسم الله ما شاء الله. بصوا التوريقه اللي فيها يا ولاد. استنى اقطع لكم حته صغيره. خلاص الطريقه دي انا اعتمدتها بجد، اعتمدتها. شايفين؟ تعالي يلا بقى كده هاتيلي كيلو من الدقيق تنخليه ويكون دقيق نوعيته نظيفه وكويسه، عشان قبل كده انا وريتكم الدقيق طلع معايا الفطير مش حلو خالص، لان كانت نوعيته مش حلوه بصراحه، وطلع مني الفطير وحش خالص. تعالوا بقى كده، انا معايا هنا كيلو من الدقيق المنخول، ونزلت عليه ب3 معالق من السكر ومعلقه صغيره ممسوحه من الملح. قلبي بقى كل المكونات الجافه دي كده مع بعضها. حبايب قلبي اللي وصل معايا لغايه هنا، يا ريت فضلا وليس امرا يعمل لي متابعه عشان يوصلك مني كل جديد. والناس الحلوه الجميله اللي بتتابعني ما تنسنيش في اللايك والشير. هنا بقى معايا ميه دافيه زي دمعه العين، لان الجو برد فاحنا هنشتغل بميه دافيه. ابتدي بقى ان انت الميه ننزل بقى تدريجي، لان كل نوع دقيق وبيختلف في احتياجه للميه بتاعته او للسوائل بتاعته. فهننزل تدريجيا بالميه لحد ما نحصل على قوام ناعم وطري زي ما احنا عايزينه، زي ما هتشوفوا دلوقتي. طبعا انتوا عارفين ان الفطير بيحب بقى ايه اللت والعجن الكتير. تمام. فهنبتدي ان احنا زي ما انتوا شايفين كده، هبتدي بقى ان انا اعجن فيه كده، اطلع بقى كل غلي وغلبي من العيال طول النهار. فانا بقى هنا البوله دي طبعا مش مساعداني في العجين. هبتدي ان انا على الرخامه كده بقى هديها بقى ايه لكاكيم كده وبكام بوكس كده لحد ما تطرى معايا وتبقى ناعمه، وتبقى عجينه كده لينه في ايدك والملمس بتاعها ناعم. تمام زي ما انتم شايفين كده. يعني خلاص انا بقى طلعت غلبي كله في العجينه. المهم صلوا على النبي كده في التعليقات، اللهم صل وسلم بارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ونقول اللهم احسن ما بينا ايدينا يا رب. شايفين العجينه بقت بسم الله ما شاء الله جميله اهي، ما شاء الله ما شاء الله. هبتدي بقى ان انا هقسم القطعه العجينه دي على قطعتين. تمام هقسمها على قطعتين عشان اعملهم فطيرتين وسط. مش هعملها فطيره كبيره قوي لان انا الصينيه اللي عندي اللي هفرد عليها مش كبيره قوي ان انا اعرف افرد عليها العجينه. تمام فانا هعملها على فطيرتين وسط كده للولاد يتعشوا بيهم. حلو كده يا حلوين، حلو كده يا حلوين. يلا بقى كده ايه زي ما انتم شايفين كده هنسيبهم بقى مدة مثلا ربع ساعة يرتاحوا. بس هدهن وشهم بالزيت عشان ما يعملش طبقة اللي هي القشرة من فوق دي. وهسيبهم بقى يرتاحوا مدة ربع ساعة. بعد كده هبتدي اخد اول قطعة انا عملتها، وابتدي ان انا في الصينية كده بقى افردها. طبعا الصينية دي صغيرة فقلبتها في صينية تانية، وبدأت ان انا افرد كده. بصوا عايزاكي تفرديها تجيبي من جوه